كلمة حلوة يا دنيا، بس هات اللي يفهم الكلمة ويقدرها. دي كلمة لها معنى كبير، لها معنى كبير كتير، مش أي كلام. حلوة يا دنيا. أنا إبراهيم محمد فريد من جمهورية مصر العربية، مواليد 1951، الدقي العجوزة. جيت على الأردن بلد الأمن والأمان بتاريخ 30/10/1982. المكان اللي أنا جيت فيه حسيت فيه بالأمان، ومش حاسس إن أنا في الأردن بلدي الثانية، لا، أنا حاسس إن أنا في بلدي الأولى وليس الثانية. ليه؟ إن أنا قاعد فيها، ومن جمال في البلد اتجوزت فيها وخلفت لي 3 ولاد وبنت، وبنتي اتجوزت كمان وخلفت كمان، كل ده وأنا موجود في الأردن. وربنا يدوم البلد علينا بالعز والإيمان، وأحلى هيك ما فيش بعد كده كلام. نزلت بعد 15 شهر زيارة لمصر، قعدت 15 يوم بس ورجعت تاني. من تاريخ هادي ما غادرت أي مكان. شاعر من 50 سنة يعني، وزي ما بتقول مسميني هنا شاعر رومانسي، وإلي كلمات بيغنيها الدكتور العلاج الطبيعي الأستاذ شكري أبو أشرف، شكري غيث أبو أشرف، اللي هي أغنية عاتبك ولا خصمك ولا حاسبك على اللي كان، ليه نسيت قلبي قاسي بعد ما ادالك أمان، أنا عمري كله عشته لك وشفت في حبك كوان، وأنت ليه تخلف عهودك بعد ما كان اللي كان. عاتبك ولا خصمك ولا حاسبك على اللي كان، ليه نسيت قلبي قاسي بعد ما ادالك أمان. وأنا كل كلامي مع أي واحد هنا أو هناك، ما شاء الله، يعني ما بشكرش في نفسي، كله بالكلام يعني هيك، يعني اكني بقول اغنيه خلاص اخذت عليك انا. يعني مثلا حضرتك احترمك، اقول لك اهلا وسهلا، نورت نورك هل علينا، ودخلت قلبنا، وحياه ربنا انت مننا وداخل في دمنا. فكل كلامي هيك ماشي بالقفشات يعني، بالتعبير يعني. انا كتبت في مصر لان كان في عندنا بعض اوقات العماير بتقع في مصر، كانت بتوقع، فقلت جرى لكم ايه يا اصحابات العماير، يعني لازم كل يوم خساير، خليتوا مخي انكم داير وعمال احرق في السجاير، وتاخدوا منا فلوس كتير وتبلينوا عماير بكبير، هو ايه مفيش ضمير، طب مفيش مسؤول كبير، اكون نايم على السرير والقى نفسي عمال بطير، هو ايه مفقوع في تيل كل يوم اشوف قتيل. انا جيت الاردن وانا عمري 29 سنه، ولغاية دلوقتي وأنا فيها وهي عمري 72 سنة. من حبيتي في الأردن عشقتها عشق نار، يعني حبيتي في الأردن عملت الأغنية هذه علشان يعني أحس إن أنا واحد منهم مش غريب عنهم. اسمها تعالوا معانا وشوفوا بلدنا إزاي شايلانا في عهد النور. هنا هدينا وهنا علينا وروحنا بنينا كباري ودور، زرعنا ودينا وكل أراضينا إنتاجها دلينا ويغني دهور، ناكل نلبس نبني نعمر نحمي بلدنا بلد النور، شرق وغرب خزننا الصحراء بنينا الاردن كده وكسور، مصانع ماليه بلدنا الغاليه انتاج مفور، وادي كنالنا مع بترولنا قطر منا وعمر دور، صبحت الاردن في عهد النصر عروس الدنيا قمر بيدور، توري العالم سر جمالها اصل ولادها شباب ونسور، والله ملكنا ده عمر بيتنا وخلى حياتنا هنا وسرور، الله يعينه وينصر دينه خلى الاردن عايشه في نور، حتى الأرض اللي كانت بور زرعناها ورود وزهور. واخد بالك، أنا كنت أتمنى ولغاية دلوقتي بتمنى يعني يغني لي، مش مشكلة أردني ولا مصري ولا فلسطيني، المهم واحد يغني لي وخلاص، أنا بتمنى. وبعدين أنا مش عايز منه مصاري، ياخد اغنيه يغنيها ببلاش مش مشكله. عندك في مثل بيقول لك عندنا في مصر الصيت ولا الغنى، يعني مش فارقه معايا يعني.